مع رائحة الصباح يولد للحياة أمل، فقط ابتسامة مع بداية صباح جميل، وصباح يبدو وكأنه يقول: اللهم لا تجعل للضيق في صدورنا مكان. صباح نقي وهواء بارد ويوم جميل. إلهي، أدم علينا نعمك وارسم على شفاهنا ابتسامة، واغمر قلوبنا بالفرح. صباحكم كما تحبون. صباح السعادة، صباح الإخاء، صباح المودة لكل الأحباب، صباح الإشراق ليوم جديد مليء بالخيرات وكثرة الحسنات. كل شيء يولد مع الصباح: الفرح، الشفاء، البهجة، حتى الحياة. لمجرد دخول الصباح تشعر بأنك أفضل. صباح النور والسعادة، صباح الورد.